لو بصينا حوالينا دلوقتي غالبا هنلاقي بلاستيك في كل حتة. بس عمرنا فكرنا رحلة قطعة البلاستيك دي بتنتهي فين؟ الحقيقة إن نهايتها ممكن تكون أقرب وأغرب بكتير من اللي نتخيله. إحنا عارفين إن البلاستيك محاوطنا في كل حاجة، بس السؤال اللي بيطرح نفسه هو مصيره إيه في الآخر؟ والإجابة على السؤال ده بتكشف عن قصة بصراحة مقلقة جدا. والإجابة الصادمة هي إن البلاستيك ده نهايته بتكون جوه أجسامنا. أيوة بالظبط زي ما بنقول كده، في غزو صامت بيحصل والبلاستيك لقى طريقه لداخلنا كلنا. طيب الغزو ده بيحصل إزاي؟ عن طريق حاجة اسمها المايكرو والنانو بلاستيك، ودي ببساطة جزيئات بلاستيك صغيرة جدا، صغيرة لدرجة إنها مش بتتشاف بالعين، بس للأسف قادرة تتسلل وتدخل أجسامنا. طيب إزاي الجزيئات دي بتدخل؟ في 3 بوابات رئيسية بتستخدمها. أول بوابة الهواء، تاني بوابة جلدنا، وتالت بوابة الأكل والشرب. خلينا ناخدهم واحدة واحدة ونفهم إيه اللي بيحصل. خلينا نبدأ بالبوابة الأولى، ودي يمكن تكون أكتر واحدة مفاجأة لينا كلنا. الهواء اللي بنتنفسه كل ثانية. الهواء اللي حوالينا ده مليان بجزيئات البلاستيك الصغيرة دي، ومعنى كده إن مع كل نفس بناخده في احتمال كبير إننا بنستنشق الجزيئات دي وتدخل مباشرة على جهازنا التنفسي. طيب نيجي بقى للبوابة التانية، وهنا الموضوع بيزيد غرابة، لأن أكبر عضو في جسمنا اللي وظيفته يحمينا بيتحول هو نفسه لنقطة دخول. جلدنا اللي بنعتبره الدرع الواقي بتاعنا طلع للأسف مش حصن منيع تماما. الجزيئات الدقيقة دي بتقدر تخترق الحاجز ده وتلاقي طريقها لجوه الجسم. أما بقى البوابة الثالثة والأخيرة، فدي يمكن أكتر طريق واضح ومباشر كلنا سمعنا عنه، الأكل والشرب بتاعنا. البلاستيك اللي جاي من أغلفة الأكل أو اللي موجود في المأكولات البحرية أو حتى في المية بيلوث الأكل والمشروبات اللي بنستهلكها كل يوم، وده بيعتبر طريق سريع ومباشر لدخول الجزيئات دي لجهازنا الهضمي. طيب كده عرفنا إن الجزيئات دي بتدخل جسمنا من كل ناحية، بس السؤال الأهم بقى، وبعدين إيه اللي بيحصل لما تدخل؟ إيه تأثيرها على صحتنا؟ الإجابة بصراحة تقلق، إنها بتقدر تعطل العمليات الحيوية في الجسم. يعني تخيلوا كده إن الجسم ده عامل زي مكنة دقيقة جدا وشغالة بنظام مثالي، والجزيئات دي زي حبات رمل صغيرة بتدخل في التروس بتاعتها. طبيعي هتعطل النظام كله، وده ممكن يأثر على كل حاجة من الهرمونات للالتهابات. بما أن الخطر وصل لحد جوه أجسامنا، فالمسؤولية هنا ما بقتش بس بيئية، دي بقت مسؤولية صحية وشخصية. وده بيخلينا نسأل السؤال الأهم، طالما المشكلة بتأثر علينا بالشكل المباشر ده، يا ترى إزاي ممكن نبدأ في حلها؟